السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جديد سهل وبسيط لكن جميل جدا لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحدتنا النهاردة أو مربعنا النهاردة وحدة سهلة وبسيطة لكن جميلة جدا. بنعتمد فيها على مربع الأعمدة أو ما يسمى المربع المصمت اللي بنستخدم فيه بس عبارة عن مجموعة أعمدة زي ما هنشوف مع بعض النهاردة في الشغل، بالإضافة للي بيغير مجرى الشغل معايا تماما ويغير شكل المربع المصمت أو مربع الأعمدة لموديل تاني خالص مختلف. للإضافات دي اللي بتكون عبارة عن غرز حشو وأعمدة أمامية أو أعمدة عادية بالعمود ب3 لفة أو عمود ب2 لفة. تعالوا نبتدي نشوف مربعنا النهاردة وهنشوف كمان طريقة التشبيك وهي باستخدام غرزة الحشو. ولو حابين تستبدلوا غرزة الحشو في التشبيك ممكن تستخدموا المنزلقة أو الخيط والإبرة. هبتدي استخدم معاكم، احنا بنستخدم للمربع الواحد لونين. تقدري تعملي البطانية كلها بلونين بس اللي هو طبعا بيكون انا استخدمت الكشمير مع الابيض، لكن تقدري تستخدمي طبعا كافة الالوان اللي انت حباها. كل صف من البطانية عدد المربعات اللي جايين بالعرض او بالطول تقدري تستخدميهم بلون واحد وتغيري في الصف اللي بعده لون تاني والصف اللي بعده لون تالت وهكذا. لكن هيربط البطانية كلها او هيربط الوحدات كلها اللون اللي هيكون طبعا عندك داخل الخطوط دي اللي بيرسم لك الرسمه اللي احنا بنرسمها مع بعض النهارده، وليكن انا استخدمته هو اللون الابيض معايا. تمام، فانت تقدري تستخدمي كل الالوان المتاحه عندك مع طبعا انك تثبتي لون واحد بس اللي هو يكون لون قاعده المفرش. طيب يا رندا، احنا ممكن نستخدم مربع النهارده في حاجه تانية غير المفرش السرير او بطانيه البيبي؟ تقدري تعملي منه مفرش للسفره، كمان تقدري تعملي منه كوشنز مخدات، تقدري تعملي منه شال مستطيل يعني كمان نستخدمه في الملابس، نقدر نعمل منه شنطه، نقدر نعمل منه اي حاجه ممكن تستخدمي فيها مربعات. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية. بستخدم خيط صوف متوسط سمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. بسيب مسافة بسيطة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للأمام. بجيب الخيط عكس بعض بشكل حرف الإكس وارجع تاني للخلف. هلف ايدي الناحية التانية، بيكون عندي هنا تكون حلقتين. بنزل تحت الحلقة الأولى أسحب من تحتها الحلقة التانية وواحدة واحدة أخرج الخيط من على ايديا وأتأكد إن طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية بتحافظي عليه عشان يقفلك الدائرة السحرية في النهاية، أما طرف الخيط المتصل بالشلة ابتدي أرفعه على إيدي عشان أبتدي أشتغل عليه. مقدرش أشتغل داخل الدائرة السحرية قبل ما أقفلها. طيب بنقفلها إزاي يا رندا؟ بتكون عندك على الإبرة حلقة، بسحب الخيط وبخرج منها بغرزة سلسلة. بما إني هشتغل طبعا غرزة السلسلة دي بتكون بتقفل الدائرة السحرية وبتكون اما ارتفاع الغرزة الاولى لو هشتغل مثلا بغرزة حشو فارتفاعها سلسلة، فبعتبر السلسلة دي هي ارتفاع غرزة الحشو، او جزء من ارتفاع الغرزة الاولى لو انا بشتغل غرزة اكتر ارتفاعها من سلسلة. طيب احنا بالفعل بنشتغل غرزة ارتفاعها اكثر من سلسلة، ارتفاعها بيكون 3 سلاسل، فبالتالي بشتغل على السلسلة دي سلسلتين كمان وبيكونوا مكملين ليها، يعني هي بتكون معايا من ضمن العدد. بقى كده 1 2 مع السلسلة اللي قفلت بيها يبقوا 3 وبعتبرهم اول عمود بلف موجود معايا. طيب بكون 4 مجموعات، بما انك بتكوني مربع يعني بتكوني 4 مجموعات، كل مجموعة مكونة من 3 عمود بلفة. ده كده اول عمود هبتدي اشتغل بعد منه 2 عمود بلفة. طيب العمود بلفة بشتغله ازاي؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معانا حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا 1 2 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، هيتبقوا 2 هسحب الخيط واخرج منه. يبقى كده 1 2 عمود، ده رقم 3. بعد ما اشتغلت 3 عمود هاخد سلسلتين 1 2 واروح اكون المجموعة رقم 2 مكونة من 3 عمود بلفة، 1 2 3 سلسلتين 1 2 وهكون كمان 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلتين وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. في نهاية السطر كده كونت 1 2 3 4 مجموعات، وعندي الزوايا كمان 1 2 3 والسلسلتين اللي اخدتهم في الاخر يبقوا 4. طيب خيط البداية ابتدي بقى اسحبيه بالشكل ده، اقفليه كويس بحيث نقفل منتصف او سنتر المربع. هبتدي اروح لثالث سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3 اقفل فوقيها بغرزة منزلقة واسحب معايا كمان خيط البداية، ابتدي اشتغل عليه واخفيه معايا وانا بشتغل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. اسحب الخيط واخرج من تحت كل الحلقات اللي عندي على الابرة.
طالما بنشتغل مربع اعمدة او مربع مصمت يعني معنى كده ان انا بشتغل فوق كل الفراغات اللي بتقابلني، عكس تماما المربع الجراني ان انا بشتغل بس على الفراغات. لا، هنا بشتغل على الاعمدة وعلى كل فراغ بيقابلني. طيب هنرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وبعتبره اول عمود موجود معايا في المجموعة دي، وهشتغل على العمود اللي بعده كمان عمود كده 2، والعمود رقم 3 كمان فوقيه عمود يبقى 3. طيب كده اشتغلت على التلاتة عمود، 3 عمود زيهم. هنا هيقابلني السلسلتين، فوق السلسلتين دايما في كل السطور اللي بشتغلها، ما عدا طبعا السطور اللي باللون الابيض او باللون المختلف اللي هي بتكون بغرزة الحشو، بتكون عدد تاني هنشوفه مع بعض دلوقتي. هشتغل ايه يا بنات؟ هشتغل عمودين سلسلتين عمودين. دايما في سلسلتين الزوايا بنشتغل عمودين، 1 2 سلسلتين، 1 2 سلسلة كمان في نفس الفراغ كمان عمودين، 1 2. نرجع تاني، هتقابلني مجموعة. طبعا خيط البداية معايا بيلف معايا بنفس ايه السطر اللي انا شغالة بيه. هيقابلني المجموعة اللي هي 3 عمود اللي جايين فوقيهم بردك 3 عمود زيهم، 1 2 3. وعندنا هتقابلني الزاوية، فوق الزاوية فيها عمودين سلسلتين عمودين، 1 2 2 سلسلة، 1 2 سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ عمودين، 1 2. طيب كده اشتغلنا، فاضل لنا 3 عمود فوقيهم 3 عمود، والزاوية اللي فيها سلسلتين بشتغل عمودين سلسلتين عمودين في نفس الفراغ، وارجع 3 عمود عمودين سلسلتين عمودين في نفس الفراغ، وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني كده خلاص في نهاية السطر. اكتمل السطر بتاعي من المربع. ببتدي اروح لتالت سلسلة ارتفاع، 1 2 3، بسحب الحلقة الامامية وارجع انزلها تحت الابرة زي ما احنا شايفين. خيط البداية لسه فاضل لي منه جزء صغير، اسحبه معايا مفيش مشكلة، اسحب بغرزة منزلقة، اقفل السطر بتاعي بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي كمان بنفس الطريقة، لسه خلاص السطر اللي جاي هو اللي هيكون معايا فيه شكل مختلف. طيب السطر اللي جاي بنفس الطريقة، فوق كل عمود عمود، وفي الزوايا بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، بمعنى اني ارتفع 1 2 3، وده اول عمود عندي، اروح للعمود اللي بعده فوقيه عمود زيه، العمود اللي بعده عمود زيه. وطبعا في كل سطر بيزيد معايا قد ايه يا بنات؟ بيزيد معايا ان انا 4 اعمدة، لاني كنت تحت 3، هنا بقى 1 2 3 4 5 6 7. طيب ال7 دول نتيجة ايه يا رندا؟ نتيجة العمودين اللي بشتغلهم في الزاوية هنا، والعمودين اللي بشتغلهم في الزاوية هنا. فكل زاوية يعني كل مجموعة بتاخد من الزاوية دي عمودين، وبتاخد من الزاوية دي عمودين، على اساس ان الزاوية عندي اهي في عمودين سلسلتين عمودين، العمودين دول بيروحوا للمجموعة دي، والعمودين دول بيروحوا للمجموعة دي، وهكذا. من الزاوية التانية باخد العمودين دول للمجموعة هنا، والعمودين دول للمجموعة هنا، وهكذا. كده 1 2 3، فوق كل عمود عمود، 4 5، هيتبقى لنا عمودين بنشتغلهم في نهاية السطر. طيب بما اننا في السطر الجديد، فوق الزاوية هنا بشتغل عمودين سلسلتين عمودين زي ما قلنا مع بعض. كده 1 2 عمود سلسلتين، 1 2 كمان عمودين، 1 2 بالشكل دوت. وابتدي اشتغل على كل عمود عمود، وفي الزاوية بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، عمود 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 عمود، عمودين سلسلتين عمودين، وهكذا حتى نصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني كده في نهاية السطر. هنا باقي عندي 2 عمود بلفة هنشتغلهم مع بعض، عشان في اخر عمود فيهم نبتدي نغير اللون للون الابيض. طيب بنبتدي نشتغل العمود ده اهو، والعمود اللي جاي ببتدي اغير فيه اللون في اخر حلقتين. هلف الخيط، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج معايا على الابره كده، عفوا معايا على الابره 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين. الحلقتين الباقيين مش هسحب بنفس اللون، لا هسحب باللون الجديد. ابتدي اجيب اللون الجديد، اسيب منه مسافه والفه حلقه على الهواء، هدخل داخل الحلقه، الف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في العقد البدائي. هسحب الحلقه الجديده من تحت الحلقتين اللي عندي على الابره، والخيط طبعا الازرق بشده بشكل ايه، مش جامد قوي يعني، بس على اساس ان انا ما اسيبش الغرز عندي هنا ايه، مدياني فراغ، تكون مظبوطه.
هروح لتالت سلسلة ارتفاع واقفل فوقيها بغرزة منزلقة، وبسحب معايا كل الخيوط اللي انا محتاجة اشتغل عليها واخفيها معايا على الابرة. هسحب كل ده بغرزة منزلقة. طيب كده خلاص احنا غيرنا اللون الجديد. هسيب اللون الازرق هنا في المكان ده لاني هبتدي في السطر اللي جاي اسحبه تاني، مش محتاجة ان انا اقصه دلوقتي. هرتفع سلسلة ارتفاع لغرزة الحشو، وفي نفس الفراغ اللي انا فيه هشتغل غرزة حشو. طيب محتاجين نقسم او نحسب حسبة زنطوطة كده مع بعض. العدد الاعمدة اللي عندي في كل مجموعة دلوقتي بقى كام؟ بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. طيب انا محتاجة اخلي جزء على اليمين وجزء على اليسار، والغرزة في المنتصف هبتدي اشتغل عليه بشكل مختلف. زي ما احنا شايفين بتكون هي اللي فيها الشكل اللي احنا شايفينه البارز ده، بمعنى ان هخلي 5 غرز على اليمين هشتغلهم بغرزة الحشو، و5 غرز على اليسار برضه غرزة حشو، والغرزة اللي في المنتصف مش هشتغلها لكن هشتغل فوقيها بشكل مختلف. طيب تعالوا بقى نشوف احنا هنا واقفين فين، علشان كده حسبت معاكم الحسبة دي. انا هنا بعد بقى من المجموعة اللي انا قفلت واشتغلت عندها 1 2 3 4، يعني انا هنا في الغرزة رقم 5 اللي انا اشتغلتها خلاص حشو. تمام، بمعنى ان الغرزة اللي جاية هي الغرزة اللي في المنتصف عندي اللي هبتدي اشتغل عليها بشكل مختلف. طيب غرزتنا بقى اللي في المنتصف دي اهي، انا كده اشتغلت هنا الغرزة دي خلاص انا مش هشتغل فيها. تمام، هسكيب الغرزة دي مش هنشتغل فيها خالص، لكن هشتغل عمود ب3 لفة لغاية نصه. فين؟ انا مش هشتغل على السطر اللي تحت مني، لا هروح للسطر رقم 2، هلف الخيط كده 1 2 3، ومن وش الشغل هروح للعمود اللي هو في السطر رقم 2 الاول اللي عندي تحت هنا اهو، وارفعه على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده بالشكل ده. هسحب الخيط وهخرج معايا كده على الابرة كام حلقة؟ 1 2 3 4 5. اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى 4. اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 3. اسحب الخيط واخرج من حلقتين. دلوقتي انا مش عايزه اكمل الغرزه لغايه اخرها، فبالتالي مش هعمل مش هسحب واخرج من الحلقتين دول دلوقتي. امال هتعملي ايه يا رندا؟ هشتغل كمان عمود ب3 لفه لغايه نصه كمان، 1 2 3. واروح فين يا رندا دلوقتي؟ بقى في نفس السطر اللي انا بشتغل فيه اللي هو رقم 2، هروح للعمود الاخير من المجموعة دي. يعني انا خدت العمود الاول منها، هروح للعمود الاخير، هدخل الفراغ اللي قبل العمود وارفعه على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده. اسحب الخيط واخرج معايا بردك حلقاتي. هخرج من حلقتين كده مرة، هخرج من حلقتين كده تاني مرة، هخرج من حلقتين كده تالت مرة. اتبقت معايا الحلقة الأخيرة من العمود ب3 لفة رقم 2، ومعايا الحلقة الأخيرة من العمود ب3 لفة رقم 1، ومعايا الحلقة الأساسية يعني 3 حلقات على الإبرة. اسحبي الخيط واخرجي منهم هما التلاتة. يبقى أنا كده اشتغلت عمود ب3 لفة أمامي وعمود ب3 لفة أمامي، الاتنين في حلقة واحدة مع بعض من فوق، لكن ما اشتغلتش الغرزة اللي وراهم اللي المفروض كنا بنشتغلها بغرزة الحشو. بلف شغل كده بالشكل ده الناحية التانية، بشوف الغرزة اللي انا طبعا اشتغلت قصادها الغرزتين دول اهي، الغرزة دي مش هشتغلها، هروح للغرزة اللي بعدها وخلي معايا بقى خيط البداية اهو واشتغل غرزة حشو. انا سبت الغرزة دي اللي قصاد الغرزتين اللي احنا شبكناهم بحلقة واحدة من فوق. يبقى كده دي اول حشو من ال5 اللي جايين كده، 2 3 4 واخر واحدة عندي يبقى 5. تمام يا بنات، اتمنى تكون الجزئية دي واضحة وهنكررها تاني واحنا ماشيين. طيب دلوقتي وصلت للسلسلتين. بالنسبة طبعا للزوايا هنا انا قلت معاكم من البداية ان السطر اللي فيه غرز حشو او الشكل الجديد اللي بنشتغله مش بشتغله بنفس الزوايا اللي بتكون في غرزة الاعمدة، بمعنى ان انا ما بشتغلش غرزتين سلسلتين غرزتين، لا بشتغل حشو واحدة سلسلتين 1 2 وكمان حشو واحدة. تمام يا بنات، ارجو ان بس تكونوا ملاحظين التعديلات اللي احنا بنعملها. في سطر الاعمدة انا بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، اما في سطر الحشو بشتغل حشو سلسلتين حشو. طيب نرجع تاني نكرر، 5 حشو فوق 5 عمود، 1 2 3 4 5. رقم 6 مش هشتغل فوقيها لكن بشتغل قصادها 1 2 3 عمود امامي على السطر اللي تحت مني، بسيبه بروح للسطر اللي قبله اللي هو رقم 2،
عمود امامي على اول عمود من المجموعة ب3 لفة، بشتغلهم لغاية اخر حلقة ما بسحبهاش كده. 1 2 3 مرات بسحب الخيط واخرج من حلقتين. الحلقة الاخيرة بسيبها معايا طبعا ايه، مش بسحبها دلوقتي. يبقى كده معايا حلقة اساسية والحلقة الاخيرة من العمود ب3 لفة الاول، 3 لفات تانيين على الابرة، وبروح في نفس السطر اخد العمود الاخير من تحت اشتغل عليه عمود امامي ب3 لفة، اسحب من حلقتين، اسحب من حلقتين، اسحب من حلقتين، 3 مرات بسحب من حلقتين. اصبح معايا على الابرة 1 2 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج منهم هما ال3. الغرزة اللي وراهم اهي دي اخر غرزة انا اشتغلتها هنا. الغرزة دي مش هشتغل فيها، هروح للي بعدها وابتدي اشتغل غرزة حشو. كده عندي 1 2 3 4 و5. تاني بكرر في الزاوية في سطر الحشو بشتغل حشو سلسلتين حشو، 1 حشو 1 2 سلسلة 1 حشو، وبكرر السطر بتاعي كله لغاية ما اوصل لنهاية المربع. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر عندي هنا اخر حاجة اشتغلتها كانت الزاوية حشو سلسلتين حشو. اول غرزة من ال5 اللي على اليمين هنا انا كنت شغلها في بداية السطر، بقيلي 4. يبقى كده 1 2 3 ورقم 4 هبتدي اغير فيها اللون. هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين، هسيب بقى اللون الابيض وابتدي اسحب اللون اللي انا كنت سايباه اللي هو اللون التاني اللي انا بشتغل بيه. هسحب الحلقتين باللون الجديد، اللون الابيض بسحبه بس كده شويه، بشده وبظبطه. بعد كده هروح اقفل بغرزه منزلقه فوق اول غرزه اشتغلناها في بدايه السطر. طيب كده السطر عندي خلاص تمام، ختمناه. السطر اللي جاي بيكون بردك بطريقة مربع الأعمدة، ان انا بشتغل فوق كل فراغ غرزة عمود بلفة، ما عدا المكان اللي في المنتصف ده. الغرزة اللي في المنتصف دي هشتغل فوقيها سلسلة. تمام يا بنات؟ طيب انا هشتغل هنا العمود الاول 3 سلاسل 1 2 3. اللي هيقابلني المفروض المكان اللي هشتغل فيه السلسلة، يعني بشتغل 4 سلسلة. ال3 سلسلة الاولى بعتبرهم اول عمود عندي، والسلسلة الرابعة دي بتكون المكان اللي بشتغل، المفروض كنت هشتغله السلسلة اللي فوق المكان ده. بمعنى ان هلف الخيط على الابرة، هسيب الفراغ دوت تحت السلسلة اللي اشتغلتها رقم 4 زيادة، وهشتغل فوق كل فراغ يقابلني عمود. كده 1 2 3 4 5. طبعا العدد اختلف معانا ليه؟ لان كان عندي هنا في الزاوية حشو سلسلتين حشو، واحدة منهم هتروح للمجموعة دي وواحدة هتروح للمجموعة دي. اصبح العدد معايا 6 عمود. طيب هنا مكان السلسلتين، طالما انا في سطر العمود هشتغل عمودين سلسلتين عمودين. 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2 2 سلسلة 1 2، وكمان مرة في نفس الفراغ عمودين 1 2. تاني برجع اكرر على المجموعة اللي قصادي هنا فوق كل غرزة حشو غرزة عمود بلفة. طبعا تخري الأعمدة اللي على الزاوية شوية، لأن بأول فراغ عندك هنا بيكون مختفي تحت الأعمدة، فممكن ما تاخديش بالك منه والعدد يختلف معاكي. 1 2 3 4 5 والغرزة اللي جاية رقم 6. طيب الغرزة دي اللي هي بتجمع لي الغرزتين اللي مع بعض هاخد فوقيها سلسلة 1 تشين، هسيبها واروح للي بعدهم اشتغل 6 عمود فوق 6 غرزة حشو. 1 2 3 4 5 و6. الزاوية عمودين سلسلتين عمودين فوق نفس الفراغ. 1 2 1 2 سلسلة، كمان مرة 1 2، وبكرر على الجانب ده والجانب ده، وكمان الغرز الباقيه لي هنا من الجانب دوت بنفس الطريقه. فوق كل فراغ بشتغل عمود، ما عدا بس الفراغ اللي في المنتصف ده بشتغل فوقيه سلسله. اكمل السطر كله وارجع لكم نشتغل اخر سطر مع بعض ونشوف كمان طريقه التشبيك. رجعت لكم تاني، وفي نهايه السطر اخر غرزه نشتغلها مع بعض ونغير للون الابيض تاني. نسحب من حلقتين بالازرق واسيب الازرق، وبعد كده اسحب الابيض
من الحلقتين الباقيين عندي. بنعد 1 2 تالت سلسلة ارتفاع ببتدي اقفل فيها بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي بيكون كله غرز حشو ما عدا المكان اللي فوق السلسلة. بشتغل عمود ب2 لفة امامي على ال2 عمود الاماميين اللي باللون الابيض تحت. هرتفع سلسلة وفوق الفراغ دوت طبعا انا بشتغل حشو، فبالتالي بشتغل فوقيها غرزة الحشو. هنا بقى فوق السلسلة زي ما قلنا مع بعض بلف 1 2 واشتغل عمود ب2 لفة امامي على ايه، على العمودين دول مع بعض. يعني برفع، باجي هنا من قبل العمود ده ارفعه وارفع كمان العمود اللي بعده واسحب الخيط واخرج من تحتهم. معايا 4 حلقات على الابره، هسحب الخيط واخرج من حلقتين يبقوا 3، اسحب الخيط واخرج من حلقتين يبقوا 2، هسحب الخيط واخرج منهم. كده انا اشتغلت قصاد السلسله دي غرزه عمود ب2 لفه امامي. هروح بقى ايه، بسيب السلسله بروح لاول عمود وابتدي اشتغل غرزه حشو زي ما احنا شايفين. بيكون ده الشكل معايا. هبتدي اشتغل حشو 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 لغايه ما اوصل للزاويه، كل غرزه فوقيها غرزه حشو واحده. السطر ده بيكون السطر الاخير معايا، وبعد كده ببتدي اشبك بردك بنفس اللون الابيض. تقدري تغيري طبعا يعني مجموعه الالوان اللي بتشتغلي بيها، يعني مش لازم تشتغلي بالابيض واللون والازرق زي ما انا اشتغلت، او بالكشمير والابيض. لا غيري، ممكن تستخدمي الاسود هو اللي بدل الابيض، او اي لون بدل الابيض، واي لون طبعا بدل الالوان اللي انا استخدمتها. وصلت للزاويه بستخدم بشغل عفوا غرزه حشو سلسلتين وحشو تاني. برجع اكرر كل غرزه فوقيها غرزه حشو واحده لغايه ما اوصل للسلسله اللي بتكون عندي فوق العمودين ب2 لفه في حلقه واحده كده اهو. هنا وصلنا للسلسله دي، بسيبها الف الخيط مرتين على الابره، بشتغل عمود امامي على العمودين اللي احنا شغالينهم من تحت، وبكمل بقى على بقيه السطر غرز حشو لغايه ما بوصل للزاويه زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. اكمل حشو حشو في الزاويه، بشتغل حشو سلسلتين حشو بردك حشو حشو حشو. هنا بشتغل عمود امامي ب2 لفه وبكرر بكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقه. هكملهم وارجع لكم لغايه ما نوصل ايه لطريقه التشبيك في الفقره اللي جايه. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين كده. في نهايه السطر ببتدي اقفل بمنزلقه فوق اول غرزه اشتغلتها. طيب طريقة التشبيك بتكون بردك باستخدام نفس اللون السطر الاخير اللي انت بتشتغلي بيه ايا كان بقى اللون. احنا هنا اشتغلنا بالابيض، بس انتوا ايه يعني على حسب، لو حابين تغيروا مفيش مشكلة. تعالوا نبتدي نشبك من نفس المكان اللي انا واقفة عنده. هبتدي ارتفع سلسلة. انا عندي هنا ده المربع اللي بشتغل فيه، وده المربع المقابل ليه. لما ببتدي اشبك بغرزة الحشو بشبك على وش الشغل، يعني ظهرين الشغل بيكونوا ايه قصاد بعض بالشكل ده. تعالوا بقى نبتدي نشوف احنا واقفين عند انهي غرزة بالظبط علشان نبتدي نشغل الغرز مع بعضها. انا عندي هنا كده واحد باستثناء الزاوية 1 2 3 4 5 6 7 8، وده مكان المنزلقة ملناش دعوة بيه، يعني هشبك في الغرزة رقم 9. ببتدي اعد من هنا بردك زي ما عندي هناك 1 2 3 4 5 6 7 8، ودي رقم 9 اهي. بمعنى ان هدخل في الغرزة دي اهي، باخد حرف الفي ليها واروح ادخل في الغرزة رقم 9 من هنا، وبردك باكد على العدد 1 2 3 4 5 6 7 8 9. احنا صح كده ماشيين. هسحب الخيط وهخرج من تحت الحلقات الاربعة واعمل غرزة حشو تاني. بكرر بدخل تحت الغرزة هنا تحت حرف الفي ليها، وتحت حرف الفي للغرزة المقابلة اللي هي في خلفي، اسحب الخيط واخرج. معايا حلقتين هسحب الخيط واخرج منهم هما الاتنين، وهكذا باخد غرزة كل غرزتين قصاد بعض مع بعض واشغل فوقيهم غرزة حشو. زي ما قلنا مع بعض من البداية نقدر نغير طريقة التشبيك، نخليها بالخيط والإبرة أو بغرزة المنزلقة زي ما احنا حابين. بفضل ماشية غرز حشو فوق كل غرزتين قصاد بعض زي ما احنا شايفين لغاية ما اوصل للزاوية، وابتدي اشبكها معايا وانا ماشية. بخلص كل المربعات وباخد كل صف مع بعض، يعني بخلص الصفوف كلها بشبك بقى الصف كله مع بعض وانا ماشية كده. خلاص وصلنا للزاوية، بدخل تحت الزاوية بشغل بردك غرزة حشو. لو في 2 بقى وحدتين كمان، وحدتين وحدتين وحدتين، بتاني ماشي على كل الوحدات بشبك مرة بالعرض وارجع كل الوحدات بالطول
يعني مثلا انا هنا كده دول وحدتين وبحط فوقيهم وحدتين وهنا وحدتين وهكذا، وبتاني بشبك الخط كله مع بعضه وارجع اشبك الخط كله ايه بالعرض مع بعض. بكده طبعا بيكون ده طريقة التشبيك وشكل التشبيك معانا. الجزئية اللي شبكناها مع بعض اهي بتدينا شكل بارز جميل جدا، او الشكل اللي انا قصداه طبعا زي ما قلت معاكم من البداية الشكل المختلف. هنا هتبصوا تلاقوا ان انا عندي ربع دايرة، تمام، وهنا ربع دايرة، هنا الاتنين بيكونوا لي الاتنين بيكونوا لي نص دايرة، ولما نيجي نشبك مربعين كمان هنكمل نص دايرة هنا في المكان ده، وهنبص نلاقي دي ربع دايرة ودي ربع دايرة. يعني في كل مربع 4 مربعات بنشبكهم بيكونوا لي دائرة في المنتصف، وهنا هتكون دائرة وهنا هتكون دائرة، وهنا بردك نفس النظام وهنا نفس النظام وهنا نفس النظام. هنبص نلاقي ان الشكل بتاعنا تحول من مربع مصمت او مربع أعمدة لمربع فيه شكل الدوائر، بيكون بشكل حلو جدا وجميل. زي ما قلنا مع بعض تقدري تستخدمي البطانية كلها بلونين بس، يعني لون واحد واللون الابيض اللي بيكون طبعا بيديني الشكل المختلف، او تستخدمي خطوط البطانية بتاعتك تعمليها خطوط، عبارة عن خطوط كل خط بيكون مثلا لو في 10 مربعات 20 مربع هيكونوا بلون بلون، والعشرة اللي بعديهم بلون، والعشرة اللي بعديهم بلون، وهكذا. بكده بكون وصلت معاكم لنهاية فكرتنا النهاردة او نهاية مربعنا النهاردة او بطانيتنا النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.